السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي ندير معكم طريقه ديال الرشم على المبره. بزاف الاخوات كيلقاو الصعوبة كيفاش غادي يرشموا الثوب ديال المبره. اليوم غادي نوريكم الطريقة اللي كندير انا. تابعوا الفيديو حتى الاخير وما تنساوش تشتركوا في القناة، خليو لينا لايك. بالنسبة للرشمه انا غادي نخدم هاد الرشمه هادي كما كتشوفوا في المجلة. عندنا هاد الرشمه هادي هي اللي غادي يبقى هاد الموديل في الرشمه على الشكل هذا. وبالنسبة للطريقة هنايا انا غادي نرشم على هاد الجهة، غادي نرشم على الظهر هو الاول. كما كتشوفوا هذا هو الوجه، هذا هو الوجه ديال الثوب. انا غادي نرشم على هاد الجهة هادي لان كما كتعرفوا المبره كنرشموا عليها ودغيا كيتمسح الرشيم. هادشي علاش انا غادي نطبقوا هاد الفكرة هادي، غادي تنجح معاكم. غادي نرسموا على الظهر ومن بعد يعني غادي نرسمو جوج مرات. كما كتشوفوا هنايا هادو الربوعه ديال القفطان، هادو الربوعه ديال القفطان راني حطيت هنايا، حطيت الرشمه فوق الثوب. وهذا اللي كتشوفوا، هذا راه هو الظهر ديال الثوب ماشي الوجه. غادي نرشم عليه هو الاول وعاد غادي نوريكم التتمة ديال الطريقة. ثم هنايا راني صاوبت الرشمه ديالي، دايرة البابي كربون من التحت وغادي نبدا نرشم. هانتوما هنايا من بعد ما كملت الرشمه على الظهر، وهنا غادي نوريكم الطريقة كيفاش غادي نخرجوا هاد الرشمه هادي، هاد الرشمه كيفاش غادي نخرجوها على الوجه. هي دابا عندنا على الظهر، وغادي نحاول نشرح لكم الطريقة كيفاش غادي الرشمه تجينا في الوجه ديال الثوب. انا غادي نحيد هاد les filets هادو. هنايا دابا كل جهة غادي نرشمها بوحديتها. هنايا غادي نحط ال papier carbone، وغادي نبدا نرشم على الوجه. وحتى الا تمسحات لنا الرشمه من الوجه ديك الساعة ما كنلقاوش مشكل، كنعاودو نرشمو على الظهر. اما هذه هي الطريقة ديالي انا باش كنخدم المبره. هنايا غادي نعاود على الرشمه ديالي. هذه هي النتيجة البنات اللي كنحصلوا عليها في الاخير. ها انتم هذا هو القفطان ديالنا د المبره. ها هي الرشمه دابا ولات عندنا في الوجه. وبهذه الطريقة راه ما غاديش تمسح لينا، وكنخدموا عليها كما بغينا، ما عندناش مشكل. وكان هذا هو الفيديو ديالنا، كنتمنى تكونوا استفدتوا منه. هذه هي الرشمه اللي بغات الرشمه. كنتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله غندير معكم التطبيق ديال هاد الرشمه هذه بالصقلي. وشكرا لكم بزاف.